السلام عليكم. هذا الفيديو موجه لتلاميذ السنة الأولى إعدادي 7، وغادي نحاولوا نشرحوا فيه أول درس في مادة العلوم الفيزيائية لو دون لا ناتور أو الماء في الطبيعة. درس خفيف شوية ويمكن نعتبره مدخل الدروس القادمة اللي غتلقاوها على موقع عبقري.com أو على قناة عبقري على اليوتيوب. دونك قبل ما نبداو ننساو دير لايك للفيديو وواحد سبسكرايب وفعل الجرس باش يوصلوك فيديوهات الدروس اللي كينزل موقع عبقري.com. واعلموا لنا. L'eau est une ressource naturelle indispensable pour la survie de l'humanité et de toute espèce animale ou végétale sur Terre, et pour l'environnement d'une façon générale. C'est-à-dire الماء شي حاجة ضرورية لجميع الكائنات الحية على كوكب الأرض. أهم النقاط اللي مطالبين أنكم تعرفوها من خلال هذا الدرس هما les états physiques de l'eau أو الحالات الفيزيائية للماء، les réservoirs naturels أي الخزانات الطبيعية، les changements des états physiques de l'eau c'est-à-dire تغيرات الحالة الفيزيائية للماء، لو سيكل دو لو أو دورة المياه. بلا ما نتعطلو ندوزو النقطة الأولى لي زيتا فيزيك دو لو. كنلقاو الماء في الطبيعة على شكل 3 حالات فيزيائية: إيتا سوليد مثلا لا غلاس ولا لا نيج، إيتا ليكيد بحال لا بلوي لي مير إي لي لاك، إيتا غازو على شكل فابور دو أو بخار الماء بالعربية. النقطة الثانية هي لي ريزيرفوار ناتوريل دو لو. هاد لي ريزيرفوار كتقسم المياه سطحية او سوبرفيسيال اللي كنلقاوها على سطح الكوكب بحال المحيطات والانهار، والمياه الجوفية او سوتيرين بحال المياه الابار على سبيل المثال، بالاضافة للاتموسفير الغلاف الجوي اللي كيتكون من كمية لا باس بها من بخار الماء. دابا ملي شفنا لي ريزيرفوار ناتوريل لي زيتا فيزيك دو لو، اجيو نشوفو كيفاش الماء كيدوز من ايطا لايطا وشنو كتسمى كل ترانسفورماسيون. الباساج من ليطا سوليد ليطا ليكيد كيتسمى فيزيون، أما من l'état liquide l'état gazeux vaporisation، et la condensation هي المرور من الغازو للسوليد. إلا مشينا في المنحى العكسي، المرور من l'état gazeux للليكيد كيتسمى ليكيفاكسيون، ومن ليكيد للسوليد كنسميوها سوليديفيكاسيون، وأخيرا سوبليماسيون اللي هي الباساج من السوليد للغازو. هاد لي ترانسفورماسيون غنفهموهم مزيان من خلال النقطة الرابعة اللي هي لو سيكل دو لو. لو سيكل دو لو هو الرحلة الدورية اللي كتقوم بها المياه واللي كتبدا ملي كتعرض المحيطات والأنهار لأشعة الشمس وكيتحول جزء منها في إطار ليفابوراسيون لبخار الماء واللي كيتكوندونسا في l'atmosphère وكيشكل لينا دي نياج. Lorsque ces nuages deviennent plus lourds, elles tombent sous forme de pluie, de neige ou de grêle. واحد لا بارتي من هاد لي بريسيبيتاسيون سانفيلتر دون لا تير بور فورمي لي ريزيرف سوتيرين اللي هضرنا عليهم في النقطة الثانية. لوطخ بارتي هي اللي كتكون سطحيه وكتكون لينا لي ريفيير اي لي فلوف حتى كنرجعوا تاني لي زوسيون منين جينا وكيبدا السيكل عاوتاني من جديد. كنتمناو تكونوا استفدتوا معنا في هذا الدرس. دابا غننصحكم تدخلوا الموقع عبقري.com، ضغطوا على الاستعداد للامتحانات ابري ماده الفيزياء، من بعد اختاروا المستوى ديالكم الاولى اعدادي في هذه الحاله وكليكيو على سلسله تمارين وحلول. غتلقاو لا ليست ديال الدروس اللي عندكم في المقرر، سيليكسيونيو الدرس وبداو تخدموا التمارين، وفاش تساليو ما تنساوش تاكدوا من الحل. او ما كانش شي حاجه مفهومه ما عليكم غير تخليو لينا كومونتير، ما تحشموش، ونتلاقاو في درس اخر ان شاء الله.